الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم آنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته وآناء الليل وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل آناء الليل وآناء النهار
واجعله لي حجة يا رب العالمين واجعله لي حجة يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون. صدق الله المولانا العظيم صدق الله المولانا العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. के साथ शुरू करें। दूसरा तालिब इल्म है आदिल बिन अजीजुल्लाह वो आकर अपना इनाम अपने सर के साथ शुरू कर लें। दर्जा नाज़िर के अंदर मौलाना आकिब साहब की क्लास में तीन तलबा ने तकमीली नाज़िर की है, वो आया और अपना इनाम वसूल करें। नंबर 1 मुज़म्मिल बिन सैफुर रहमान, नंबर 2 ज़ुहैर बिन इरफान, नंबर 3 दानिया बिन इफ्तिखार, खाली मुसफ़ की क्लास के अंदर 2 बच्चों ने तकमीली नाज़िरत की है, वो आकर अपना इनाम वसूल कर दें। नंबर 1 आज़ान बिन मोहम्मद काशिफ,
नंबर 2 दानिश बिन मोहम्मद इफ्तिखार। कभी उस्ताद मुहतरम को ये दावत दे रहा हूँ। दावत देने से पहले एक शेर समाप्त फरमाएं। जिनके किरदार से आती हो सदाकत की मेहर, जिनके किरदार से आती हो सदाकत की मेहर, इनकी वजह से पत्थर भी पिघल सकते हैं।